حميد طاح من السطح. لا اله الا الله محمد رسول الله. خوتي خواتاتي، واش لاحظتوا الملاحظة اللي لاحظت انا؟ واحد اللقطة البعراويه بدات بوحدها. السلام عليكم الخوت اللي داخل الوطن اللي خارج الوطن. واحد اللحظة حميد بحال اللي طاح من السطح. المهم هذاك اللي كتجلسي حداك راه مغرق، باش نكونوا واقعيين. هذاك هو اللي غرقك وغيزيد يغرقك، لا هو ولا دواحه مدير. الموضوع ديالنا هو دويويحه والبعراويه، ايوا وحمامات. وتحياتي اختي بانوراما. خوتي خواتاتي، قبل ما نبدا الفيديو ديالي كنقدم تعازيه حارة للاخت والصديقه الاخت احلام، حبيبه ديالي العزيزة الغالية. راه ما كانش عندي ال connexion في الدار وما عنديش ال réseau حتى جيت عند فوزيه دابا. وتعزيه حارة والله يرحمها ويوسع عليها، ونعمه الصداقة ونعمه الاخت الصراحة الله، اللي اول ما بداو الكروميات كانت بدات معاهم الاخت احلام، وكنا كنطلعوا معاها في المداخلات. اطيب خلق الله، وهذيك الا تقولوا صديقه واخت، صديقه واخت اللي ما عمر الكروميات ما سمعوا منها الكلمة د العيب، ما عمر الكروميات ما عمرها ما طيحت من المعنويات الكروميات ولا قالت فينا شي كلمة قبيحة ولا. الله يحفظك والله يسهل عليك والله يرحم ميمتك ويجعل سيدي ربي يعطيك الصبر، يعطيك الصبر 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 الصبر. هذا باش ندعي لك الحبيبة ديالي وبوسه ليك من القلب. المتتبعين ديالنا العزاز الغاليين، جات البعراويه هاد الصباح دايرة لنا الجلسة والنص. امي انت الحبيبة رجليا ما كنبقاش نتنيهم. المهم جالسة دارت لنا الجلسة ونص هاد الصباح وجالسه كدير لنا ها ايوا. وحميميد كما قلت لكم اخوتي بحال اللي طاح من السقف، بحال اللي هو طاح. المهم بدات بوحدها طاح طيحه، قال لها نعطي الكلمة للحميميس. ايوا حضرتي الراس بعدا، كتبان لي حضرتي الراس ما بقالكش الوجه، وجهك ما بقيتيش كطلعو هكا وتهضر وتبندض. خوتي لا شماته ولا اني راه الغالب الله، راه اللي بدا راه هما اللي بداو والبادئ اظلم. المهم خوتي خواتاتي، انا جيت واحد ال message غنعطيه للبعراويه. راه سبب المشكل ديالك وسبب هاد الشيء ديالك وهاد الشيء اللي راكي غادية فيه بالغرق، راه هي الاخت ديالك الحنونه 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 دواحه مولات الخيام. انتي السبب، انتي المغرق اللي غرقتي اختك اكثر ما راها غارقة. انتي اختك عارفاها غارقة حتى الودنين وجايبه التالي وزايده مغرقاها، معيطه لها وكتقولي لها ضربي اعطي. اش من كانون كما قلت لكم في الفيديوهات ديالي، اش من كانون واش من واش من واش من نوضي عطي سميتو، عطي الرضا ولد الشنويه، وعطي لنا حسي، وعطي الحريوده علاش كتقلب. ايوا المهم الخبر في راسكم اخوتي لكم اللي راكم كتعرفوها، حتى جابتها في عين العورة. ايوا وضحكت على البنيته صغيرة مازال صغيرة مسكينه غير مالك ما كتعرف حتى شي حاجة. المهم جابتها في الارض. ايوا وهي كتخلص كما كنقولوا. واخا ما نبغيو لهاش اخوتي الحبس، والله ما نبغيو لها الحبس باش نكونوا واقعيين. حنا ماشي يهود، حاشا معاذ الله. كما بغى يكون كما بغات تكون نوحه كتبقى مرا مغربية، ما نبغيو لهاش اصلا الحبس. والحبس الهلي يعطيه لشي مسلم، شتي الهلي يعطيه لشي مسلم. والمشكل اللي طايحة فيه دابا نويعيره، اش غنقول لكم، الله يفكها عليه، يفكها منه على خير وبخير. شتي دابا الناس اللي كتهضر قولوا الله يفكها، شتي واخا تنتقدوها وتهضروا وتقولوا اي حاجة الله يفكها. حيت هذا الشيء هذا حتى حنا دزنا في واحد الوقت، دازت الاخت ديالي في واحد الوقت هي بنفس هذا المشكل هذا ونفس هاد الظروف هذه. واخا البعرة هذيك سميتها، واخا ديك دواحه اختها كانت جالسة على المد وكاعو وعارفه المشكل اللي عند اختي، خرجت فاش خرجت كتنتقدنا وكتعايرنا بالسعايه وكتعايرنا، قالت لك ديروا غير طواليط وديروا غير هادي وديروا غير هادي وديروا غير هادي. خرجت كتعايرنا وخرجت تقول شي هضره علينا، عايرتنا الوالدة ديالنا اللي حنا ما نقدوش نطقوا ونقولوا شي كلمة قبيحة في الام زهره، حيت هذيك كتبقى امنا وكتبقى ام المغاربة كاملين. حنا ما نقدوش نضربوا في الام كما بغى يكون نوحها، وحنا ضد عقوق الوالدين. داكشي علاش اصلا ما نبغيوش حنا كيما عندنا عزيزه ما نبغيوش نضربوا في شي ام في السوشيال ميديا. المهم خرجت هي كتعايرنا بالسعايات الدايرات الفاعلات الصانعات التاركات. هي بقات كتقلب نوعيره، بقات كتقلب لك اختك وكتحفر لك وكتحفر لك وكتحفر لك حتى غرقاتك غرقه، وهي السبب ديال الغرق. شتي جميع القنوات اي واحد دابا الا خرجتي غير مجرد هضرتي معاه كيقول لك اختها هي اللي غرقتها، حيت انت كنتي البعراويه كديري الروتين. خليك في الروتين. اللي خرجوا دابا. خرجت الاخت بانوراما كتعاطف معاك وخرجت هذا شنو نقول لك الاخت بانوراما، كنعطيك التحية بصح، وكنعطيك التحية وعزيزه وغاليه، وكتبقاي الاخت ديالنا طيبة اللي ما عمرنا سمعنا منك شي كلمة ديال العيب، والمصداقيه صراحة الله. وفاش كتقولي شي كلمة كتقوليها بالمصداقيه ديالك. ولكن غنقول لك اختي، دوك الناس ماشي د العاطفة بهذا المعنى، هذيك بالخصوص هذوك الناس ماشي د العاطفه. هذوك الناس فاش كيكون شي مشكل عند شي واحد وكيكون شي حاجة عند شي واحد، ما عمرهم كيستضعفوا مع الناس، ما عمرهم ما كيوقفوا مع الناس غير بكلمه طيبه. شي بكلمه طيبة ما كيخرجوش كيقولوها. الوقت اللي كطيحي انت في المشكل كيخرجوا كينابيوك بالسعايه، كيخرجوا كينابيوك بشي حوايج ما فيكش، كيخرجوا كيقولوا فيك شي هضره ما كايناش. ها هي الحمد لله دارت الدورة حتى اختها براسها طاحت في مشكل اللي ما عندها لا رجعه فيه، عندها مشكل راه حتى الجالية المغربية واخا تصيفط لها اللي ما صيفطت لها راه ما غاديش تتكافى بداك المشكل اللي عند البعرويه. شتي راه كما قالت الاخت بانوراما، راه تقدر تبيع فيها دارها، تقدر تبيع فيها شي حوايج، تبيع، المهم حيت بصح عندها واحد المشكل اللي هو غاويس صراحة الله، عندها مشكل هو مجهد. ولاني حنا ما كنشمتوش فيك، ولاني هاد اختك اللي غرقاتك وهاد اختك اللي وصلاتك لهاد الشيء هذا، علاش دابا ما تساعدكش؟ علاش دابا ما تواسيكش؟ علاش دابا ما تجيش عندك وتواسيك وتقول حقا ما حقا؟ ياكي غير البارح نتوما دايرين live قبل ما تخرج البعرويه وتحط الصينية وتستضعف من المغاربة يساعدوها، وتخرج تعاين الناس وتقول لهم اخوتي انا عندي مشكل من دابا للسبت. المهم هاد النهار السبت هي خرجت لكم كتقول كتشكر بانوراما. عرفتي علاش خرجت كتشكر بانوراما؟ باش تساعدها، باش تستعطفها، حيت بانوراما حتى هي عندها الناس ديالها وعندها وعندها. المهم ما كفاتهاش المنصة، والمنصه رفضت تساعدها، المنصة رفضت هاد الشيء هذا كامل. قالوا لها صحاب المنصة فين هما قنواتك، فين هي رزقك، فين هي فلوسك اللي كنتي كتجمعي. هادو صحابها وصحاب المنصات اللي من الطرف ديالهم، قال لك حقا ما حقا من الطرف ديالنا، ياك هكا. المهم الا كانوا هاد الناس من الطرف ديالك، علاش خرجوا في المنصة كيقولوا احنا ما غنساعدوش، احنا ما غنديروش، احنا ما غنفعلوش؟ هذا هو علاش خرجت كتقول لهم اخوتي انا كنطلبكم قدوره اللي في المنصة سبقيني انا على سداري بوكريشه. واش نتوما مرض؟ واش نتوما حماق؟ واش هبال؟ بغيت غير نعرف واش هاد الناس اللي في الجالية المغربية واش ما عندهم شغل؟ واش هاد الناس اللي في الجالية المغربية واش كيلقاو الفلوس؟ واش هاد الجالية المغربية كتلقاها طايحة؟ الا كيعاونوا وكيعاونوا واحد سميتو، تقدر كيكون عندهم هذا واحد المبلغ ولا واحد هذا، كيبغيو يصدقوا على الناس المساكن، الناس اللي ما عندهمش، الناس اللي مساكن واصله لهم للتالي. ماشي الناس تبارك الله كتجيبي المشاهدة اكثر من القانون في السوشيال ميديا، كتجيبي مشاهدات هما وجوج قنوات، وسدادك سداري بوكريشه عنده اربعة القنوات خلاهم عاد دخل الحبس، وكتستضيفوا المغاربة اللي في الجالية المغربيه، وهذا الشيء راه بزاف. واو كاع نتوما هاد الشيء، كاع هاد الفلوس نتوما حياتكم كلها، حياتكم كلها وانتم دايرين القنوات ودرتوا منها اللي دار حانوت، ها اللي دار الدار، ها اللي دار، ها اللي دار. وشوفوا غير المشاهدات اللي عندكم، وهكا كتحطوا السواني. باز لكم اخوتي، انا بوظت لكم صراحة الله، انا بوظت لكم. وكاينين شي قنوات مقردين ما عندهمش، عندهم شي حوايج اللي هما لا حول ولا قوة الا بالله، وما عمرهم خرجوا كيسعوا في السوشيال ميديا، رغم الاخت ديالك. غنولي نرجع للدواحه مولات الخيام ادويوحه. سيري هاد الهضرة هادي وداك الهضرة اللي كنتي كتعايري الناس بالسعايه وكنتي كتقولي الناس سيروا نتوما دايرين وفاعلين، سيري اختي وقفي مع اختك، سيري الحبيبة ديالي قولي لديك بنتك تساعدها. ياكو نتوما غير منكم فيكم. ايوا خرجوا عاود ساعدوا عمتكم، بناتها راهم يجمعوا لها عاوتاني ويساعدوها. انا هكا كنعرف، انا هكا كنعرف، حيت قنواتكم تبارك الله والصلاة على النبي طالعين اللهم صل على الحبيب، جايبين الفلوس، عندكم واحد النصيب كتدخلوه في التالي ديال الشهر، جلدتوها في سعاد وسميره وطلعتوا عليهم تبارك الله الانصص ودرتوا عليهم الكودات في البنك، واللهم صل على الحبيب. ايوا ديك الفلوس راه المهم جلدتوها في حبابكم التريكه القنب. المهم ما خليتوش، راكم طلعتوا ما هي مشاهده على سعاد وسميره، طلعتوا المشاهدات. ايوا سير اختي فكوا مشاكلكم وفكوا حايلكم وفكوا مصايبكم. ايوا هذا هو اللي كاين. ما تخرجوش تعيطوا البانوراما وتستضعفوا بسبب بانوراما. واش تتغوينا دابا بديك الجلسة اللي خرجتي وكديري لنا هكا وهادي وهادي لا لا لا، ما تستضعفيش، حيت عارق. دابا شوفي، حنا دابا عايقين بك علاش خرجتي كتنادي بانوراما، باش حكا توقف معاك بانوراما. لا للعاطفه اختي بانوراما، لا للعاطفه، حيت هما ما كيستعطفوش دوك الناس. دوك الناس ماشي د الاستعطاف. دوك الناس الا لقاوك يقطروا عليك ميكا، دوك الناس الا لحتي لهم غير الفيديو وقلتي لهم بارطاجيو كيحطوك الحبيبة في المنتدى ب100,000 عقبه. الا قلتي لهم غير صوروا معايا كيخصها الحبيبة غير باش تبان معاك في القناة خصك تعطيها مليون د الفرانك، خصك الحبيبة غير باش توجدي لها في الطبلة خصك الحبيبة زبالة الفلوس. الحبيبة ديالي بانوراما، هذا غير message الحبيبة ديالي كنعطيه لك انا بعدا، الله يرحم لك الوالدين. وكأخت لاختها، شتي هذيك السيدة دابا اللي واقعه في هذا المشكل واللي واصله لهذا المشكل، شتي وكا كانت شي وحده واقع لها المشكل كي كانت طاحت فيه اختي انايا وكي كان وقع المشكل لاختي، ما هما ماشي ديال الاستطعاف وماشي ديال الناس اللي توقف معاهم والناس المساعدة، حيت هما كيتشفاو بنادم. هادوك كيتشفاو بنادم، هادوك التريكه اللي عندك لا هي ولا اختها كيبغيو بنادم مبروك وكيزيدوا يبركوا عليه. اختها قالت لك حنا غير كذبنا، اختها قالت لك حنايا ما هادشي داكشي ما عمرو ما كان، رغم حاضره على كل شيء، حاضره على الورق، حاضره على البنك شنو وقع لها، حاضره على اختي ما كانتش كتلقى حتى ما تاكل، حاضره على بزاف د الحوايج. هذاك الشيء كله. وفاش نباتنا وخرجت كتهضر كتقول لك سيروا يا الدايرات، سيروا يا السعايات. الحمد لله يا ربي، حنا سالينا. اختي بانوراما لا للعاطفه، ما تعاطفيش، الله يرحم لك الوالدين، الله يجازيك بالخير. وسمحي لنا، عندها اختي دارها تمشي تبيعها، عندها اختي رزقها، عندها بلادها في العروبية تمشي تبيعها، بلاد عندها في العروبية، علاش ما تمشيش تبيع البلاد اللي في العروبية؟ علاش ما تبيعش الدار اللي في العروبية؟ يلا هذا عندها رزقها. فاش كانت كدير الحمار والفول وتزرع الفول، هذيك ماشي بلاد، والناس تمشي تبيع بلادها، تبيع بلادها وتمشي تفك مشاكلها. ما تجيش دابا تقول لنا نتوما تساعدوني ولا تعيط الجالية المغربية تساعدها ولا القنوات ولا تستضعف دابا بالقنوات واللي من الطرف هذا وهادي، وانا كتقول لك انا عندنا بك اختي بسميتك بانوراما. سمعيني اختي، هادوك الناس ماشي د العاطفة، حيت عندهم رزقهم. شتي هادوك الناس عندهم رزقهم، هادوك الناس اللي كانوا طلعت عندهم وكانت كتدعم في الاول فاش كانت البعراويه همه وشان، كانت الحبيبة ديالي كتدعمهم بالفلوس صحيحه، كانت الحبيبة ديالي طبله قسما بالله العلي العظيم الا كيحطوها لها غير طبله الغدا ولا عشاء ولا فطور الا بزباله الفلوس. علاش ما كتقولش ديك الوقت؟ دوك الناس مساكن راهم ضعافه ما عندهمش. علاش ما كتقولش دوك الناس راني غنكلف عليهم ومساكن وغيتقطعوا فيها وغيسلفوا وغيتكلفوا وغيحطوا لي ديك الطبلة باش غناكل ونشرب؟ علاش شحال هادي ما كانتش كتفكر هكاك؟ السيدة اللي كانت كتبان معايا كانت كتهود لها الحمام، ديك المراة ما كتلقاش في كرشها، باش ديرها في المنتدى طلبت لها فلوس صحيحه طلبتها لها. علاش هاد الناس هادو الحركة ميته؟ كتقول لها فاش كتقول لها ديريني في المنتدى كتقول لها لا الحركة ميته. علاش حركة ميته في المنتدى؟ يلا اختي بانوراما، واش الحركة ميته في المنتدى؟ غير باش ديري في المنتدى الحركة ميته. هادوك الناس ماشي د العاطفة، هادوك الناس ماشي ديال الاحساس، هادوك الناس ما كيحسوش بخوهم اللي مسكين، ما كيحسوش بواحد اخر مسكين راه ما عندوش باش غادي يحسوا بيك الناس. دابا عندك مشكل سيري بيعي بلادك، عندك مشكل بيعي دارك، عندك مشكل بيعي ذهبك، عندك مشكل ديري شي حل لراسك. اما دواحه مولات الخيام اللي كتقول عنا الارض وعنا البلادات وعنا ونمشيو نديرو الطواليت، حنا الحمد لله يا ربي المتتبعين عارفيننا، وتجي تسول علينا في بلادنا واش عندنا حنا شي بلاد، واش عندنا حنا شي قطار، واش عندنا شي حاجة. والله قسما بالله، قسما بالله العالي العظيم، وما تسمحوليش حتى الغدا قدام الله ويخرج الاخ حجيب الامبراطور ويقول لي اختي الكروميه راكي غير كتكذبي، يقول لي راكي غير كتكذبي. والله العظيم وكا كان عندنا غير قد هكا. انا نهار لا بنت في اليوتيوب لا انا لا خوتي، والله في اليوتيوب لا بنا، والله في اليوتيوب لا ولينا ظهرنا. شتي في اليوتيوب ما نبانوش وما نظهروش. راه بعنا رزقنا. شتي كون حنا بعنا رزقنا وفكينا مشاكلنا وصوبنا اللي غنصوبو وصافي. واختي الحمد لله خدامه بداك الشهير ناكلوه ونعسو. شتي وحامدين وشكرين اللهم لك الحمد. دابا الناس اللي كتعاطف مع البعراويه ما كاينش الاعتطاف، لا بينا وجمعنا وطوينا ما كاينش. وسالينا من هاد الشيء هذا، وسالينا من هاد الخريطة، وسالينا من هاد الكذوبات. شتي وسالينا من هاد الكذوبات، حيت عندها الفلوس في البنك وعندها رزقها وعندها المحل، تمشي تبيع المحل، تمشي تبيع المحل وتمشي تبيع داك الحانوت. شتي تمشي تبيع الهري اللي دارت وتفك مشاكلها. شتي تفك الهري، تبيع الهري وتفك مشاكلها. خوتي الناس لمن كدير داكشي كديرو غير دواير الزمان. ايوا انا ما غاديش نهضر مع المغاربة باش يسبقوا ويتليو ويسبقوا ويتليو ويسبقوا ويتليو. واش حسابكم بنادم راه كامبو؟ واش كيحسبكم بنادم راه مكلخ حتى لهاد الدرجة؟ واش كيحسبكم بنادم راه حمار حتى لهاد الدرجة؟ حنا ماشي حمير، حنا ماشي بالقرون. شتي حنا ماشي بالقرون. غير اللي ناضي يهضر يحط السينيه، غير اللي ناضي يهضر هذاك دخل الحبس نعيطوا له السينيه، نجمعوا له السينيه، هذاك دار عملية لمو نديروا له السينيه. اي هاي بزاف صراحة الله، والله الا قويتوا علينا صراحة الله هاد السيمانة هادي وهاد الشهر قويتوا علينا. سداري بوكريشه نديروا له السينيه، قيلوش نديروا له السينيه راه دار العملية لمو. ايوا ويلي فراد فلوس الانصص اللي جمعتها، فراد الفلوس اللي شحال وانتم تدكنوا في البنكات وانتم تدكنوا في هذا، فراد الفلوس غير اللي دار غير اللي جي هذا. المهم شوفوا نتوما، المهم عندكم الارباح. ها اللي بينا مشى شرا بلازما، ها اللي بينا مشى شرا ثلاجه، ها اللي بينا مشى شرا ماكينة الصابون، ها اللي بينا مشى فرش الدار، ها اللي شرا الدار. حنا مازال ما بان علينا حتى شي حاجة من هاد الفلوس، مازال ما بان علينا، مازالين كي كنا الكروميات، مازالين ليومنا هذا، مازال اللي طلبناه كاع ما لقيناه. واستضعفوا عباد الله مع واحد، مع وحده كانت كتدخل ما يتحرق ما يتم. يلا اختي بانوراما، حنا ما كنتعاطفوش ولا للعاطفه ونبينا عليه السلام، لا ليها ولا للسداري بوكريشه ولا للقيلوش ولا لحتى شي واحد. حنا سالينا هاد الاحسان العمومي وما غيبقاش هاد الاحسان العمومي، وجمعنا وطوينا. اللي عنده شي قناة يخدم عليها، واللي عنده شي مشكل يمشي يبيع بلادو ويفك مشاكله. انا ما غاديش نعرف راسي حاصله وعارفه راسي واصله للتالي ونمشي نزيد مشكل على مشكل. نزيد مشكل عاد رجلي المشكل الاخر، هيا زدتي غرقتي راسك. وشكون اللي غرقاتك الحبيبة ديالي؟ غير خيتك العزيزة العفيفة. وتمشي خيتك راه كتقيل تخسر الهضرة في الفيديوهات، وكتقيل تسب عباد الله في الفيديوهات، ما كتخليها انا دا حسي ها حريوده ها، ويجمعوا لك الحبيبة ويمشي يفكوك. شتي وبيعي بلادك وسيري اختي جمعي راسك وجمعي شطايطك وهنينا وطوي. باش تقولي دابا ديك النهار حاطه الخديه، هذاك كيقول له شكون باك، شحال من باك، شفر هادي. ودابا هذا الراس ما كيهضرش، دابا حميميد هذا الراس كاع ما كيهضر. وشحال هادي فكروا في هاد الشيء. واللي عنده المشكل كيكون داخل جواه، ما كيخرجش يزغرس في اللايفات عند اختو، ما كيخرجش يعشق في اللايفات عند اختو. ويدير الكروميات نهار كانوا عندهم المشكل 15 يوم وحنا النعمة في كرشنا ما كطيحش، 15 يوم وحنا الماكلة ما كناكلوهاش، وجهنا الله يستر زرق، ما كنزغرتو في فيديوهات، ما كنعشقو في فيديوهات، ما حتى شي حاجة. حتى ناضت الجالية المغربية الله يخلف عليهم وخويا يوسف ساعدونا، مع احتراماتي الاخ يوسف الزروالي الله يوقف معاه ويخلي لهم ميمته، وتحياتي ليه من هذا المنبر هذا. خرجنا الماكلة ما كناكلوهاش، وها حاجب الامبراطور يقولنا الله يمسخكم، ما كنخرجوش نشطحوا في اللايفات وحنا عندنا مشكل. ياك انت عندك مشكل البعراويه، ما تخرجيش ديك الساعة تشطحي في ال live، ما تخرجيش تزغرتي في ال live ديال اختك وانت عندك المشكل، وكتضحكي على ندى حسي وكحتى كيبان لك درس العقل. دابا فاش غرقيتي عاد لجأتي الجالية المغربية باش تساعدك. احتراماتي للجاليه المغربية. كيكون عندهم الفوقي والسفلي عندهم الفوقي والسفلي. نتايا ما عرفنا داك الموبل واش ديالك، ما كيبانوا معاك جيران، الباب كتباني كتحليه بوحديتك، الزنقة بوحديتك، السطح مستغله بوحديتك، انت 100% عندك الموبل بوحديتك. وتخرجي دابا كتضحكي على المغاربة، كتستحمروا المغاربة. شتي نتوما كتستحمروا المغاربة، ولكن المغاربة ماشي بالقرون. مع احتراماتي الناس العزاز الغاليين الجالية المغربية، وكنموت عليكم وكنحماقوا عليكم، وتحياتي لكم كاملين وبسلامه عليكم.